السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنهضر شوية على لوجيك كومبيناتوار، لي بور اي لي بور او، وكل واحد الفونكسيونمون ديالو وكيفاش نقدرو نغياليزيو اون براتيك، يعني دي ديود ابارتيغ ديال لي ديود ماشي بلي سيركوي انتيغري. دونك اول حاجة بالنسبة للناس اللي معارفينش، في اللوجيك كومبيناتوار لي بور لو بلو اوتيليزي هما لي بور اي لي بور او. دونك غنبداو بلي بور اي كيكون بهاد الشكل هذا. دونك بحال هكا دو زونطري ا بي و سورتي اس، هذا البور اي. لو بور اي وعندنا لو دوزيام بور هو بور او كيكون بهاد الشكل هذا، دو زونطري ا بي و اون سورتي. بالنسبة للبور اي كيكون عندنا الطابل فيريتي عندو هو avec deux entrées A et B et sortie S, donc 0 0 0 1 1 0 1 1. Et quand on a les entrées A et B 0 0, donc la sortie égale à 0, 0 1 égale à 0, 1 0 égale à 0, 1 1 égale à 1. Donc باش تكون عندنا la sortie est égale à 1, les deux entrées يكونوا à l'état 1, donc est égal à 1 est égal à 1. بالنسبة للبور O, بالنسبة للبور O, il suffit que un seul entrée A ou B égale à 1 باش تكون عندنا la sortie égale à 1. Donc عندنا A et B et la sortie S, donc 0 0 0 1 1 0 1 1. Donc pour le cas de les entrées A et B 0 0, donc la sortie égale à 0 0 1 1 1 0 1 1 1 est égal à 1. Donc il suffit que un entrée égale à 1 pour que la sortie égale à 1. Donc سالينا من الكود تيوريك، دابا ندوزو للكود براتيك باش اننا نرياليزيو هاد لي بور اي و البور او اباز دي ديود. دونك اول حاجه البور اي يعني ليكيفالون ديالو اون ديود هو دو ديود انفيرسي بارابور à l'entrée avec entrée A et entrée B relié à une résistance à la masse à 0 volts. Donc voilà, هذه هي la sortie S. Donc 5 volts هنا عندنا. دونك اول حاجه غنبداو بها هما لي كا، يعني غنفيريفيو الطابل فيريتي في هاد الشيما هادي. دونك في لو كا ديال 0 0 خص لا سورتي تكون كتساوي 0. دونك في لو كا ديال هنا 0 هنا 0 غتكون عندي لا ديود باسونت لان الكورون جاي من لا ماس. دونك ريزيستونس غتولي عندها 5 فولت من هنا و 0 فولت من هنا. دونك غتولي ان سيركوي كي بلوكي لو كورون qui vient de 5 volts. Donc يولي بحال ان انتربتور اوفير، غتبقى عندي 0 فولت اون سورتي. دونك لو كا ديال 0 1 غتكون عندي، الا كان عندي هنا 1 دونك هاد لا ديود بلوكي، هنا غتكون عندي 0. دونك الزيرو غتبلوكي ليا 5 فولت، غتبقى ليا هنايا 0. دونك لو ميم كا بوغ ان 0. في لو كا الاخر هو 1 1. لو كا ديال 1 1 غتكون عندي هادي بلوكي وهادي بلوكي، دونك لا سورتي ايكال 1 هي اللي جايه من 5 فولت. لو كا ديال الاو، لو كا ديال الاو كيكون عندنا دو ديود في لو كا في لو سونس بوزيتيف بارابور à l'entrée A et B كيكونوا مجموعين اون ريزيستونس 0 فولت. عندي هنا الاس. دونك باش تكون الاس ايكال 1 il suffit que غير ان سول انتري ايكال 1. دونك باغ اكزومبل الا كانت A ايكال 1، دونك هاد لا ديود باسونج غتولي عندي 5 فولت هنايا. دونك غتبلوكي ليا هاد الكور اللي جاي من لا ماس بارابور افيك هاد الريزيستونس اللي عندي هنايا. دونك يولي بحال ان سيركوي اوفير، يعني ان انتربتور اوفير. غتولي عندي هنا 5 فولت. في لوكا ديال 1 0 نفس الشكل غتولي هادي باسونج، دونك هادي بلوكي غتولي عندي 1. لوكا ديال 1 1 هادي باسونج وهادي باسونج، هادي غتولي بلوكي هنايا. الريزيستونس غتولي بلوكي، ملي كنبغي الريزيستونس بلوكي كان عندنا انتربتور اوفير، دونك غتخرج عندي 1 هنايا. في لوكا ديال 0 0 يكون عندي هادي بلوكي وهادي بلوكي، دونك لا طونسيون اللي خارجه هي 0، دونك 0 فولت. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للتيوريك. غادي ندوزو دابا للبراتيك، رياليزاسيون ديال هاد لي دو بور، يعني بور اي و بور او. المهم غادي نديرو غير لو بور اي والبور او راه نفس البرانسيب. دونك غادي نقلب غير لو ديود بنفس الشكل. دونك بالنسبه للبراتيك غادي نخدمو غير الاي. دونك من سالينا البارتي تيوريك، دابا ندوزو للبارتي براتيك. دونك عندنا دو فاريابل ا و بي.
دونك موديليزيتهم بار دو بوطون، بوطون ان بوطون بي. البوطون ملي كنكون كليكي عليه دونك يكون ليطا ان، دونك ما مكليكيش عليه دونك البوطون على ليطا زيرو، دونك سوا زيرو سوا ان. دونك هذا بالنسبة للفاريابل ان، وهذا بالنسبة للفاريابل بي. حيت عندنا دو زونطري ولا سورتي درتها اون ليد، دونك الا كانت ليد اليمي كتعني ان اس ايكال ان، كانت ليد ايتان كتعني ان اس ايكال زيرو. دونك هاد المونتاج هو مونتاج اكيفالون ديال ان بور اي، دونك رياليزينا ان بور اي. دونك غادي نعطيكم اكزومبل غير ديال بور اي باش ما نطولش الفيديو. وبالنسبه لبور او راه الميم برانسيپ، دونك غادي نعاودو غير الشيما ديال نانفيرسيو لي ديود ولا ريزيستونس غنديوها لزيرو فولت. دونك كيما كتشوفو عندنا لي ديود عندنا مروليين اون اوبوزي، يعني في سونس اوبوزي بالنسبه لي زونطري، وعندنا ريزيستونس روليي 5 فولت، و اون ليد هي اللي في لاسورتي كيما كتشوفو هنايا. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي ليطا ديال ا ايكال زيرو بي ايكال زيرو. دونك بوغ ا ايكال زيرو بي ايكال زيرو، دونك مخصنيش نكليكي على لو دو بوطون، لان هاد البوطون مكليكيش عليه دونك ليطا زيرو، هاد البوطون مكليكيش عليه دونك ليطا زيرو. دونك بوغ زيرو زيرو كتعطينا اس ايكال زيرو، بوغ ا ايكال ان و بي ايكال زيرو، دونك خصني نكليكي على البوطون ان باش تكون ا ايكال ان والأخرى إيكال زيرو. دونك في هاد لو كا اس إيكال زيرو. لوطخ كا ديال بي إيكال ان، بي إيكال زيرو، أ إيكال زيرو، دونك بي خصني نكليكي عليها باش تولي ان، و أ مغنكليكيش عليها باش تعطينا زيرو، دونك كتعطي زيرو. في الديغنييغ كا هي ملي غتكون عندنا أ إيكال ان و بي إيكال ان باش تخرج لينا اس إيكال ان. دونك إلا كليكيت دو فوا أو ميم طون كنلاحظو أن لا تشعلات، دونك فوالا. دونك زيرو زيرو منكليكيش، زيرو ان مشعلاش، ان زيرو مشعلاش، ان شعل. دونك فوالا هذا هو الشيما ديالنا. دونك نقدرو نديرو بور او حتى هو، دونك نجربو غادي نانفيرسيو لي ديود. لا ريزيستونس غادي نديوها زيرو فولت، فوالا. دونك بالنسبة للبور او كيفاش كنعرفو البور او، باش تكون عندنا لا سورتي ايكال ان il suffit que un seul entrée égale à 1. دونك سوا ا ايكال 1 سوا بي ايكال 1. في هاد لوكا هذا عندنا ا ايكال 0 و بي ايكال 0 حيت ما مركش على لي بوطون. دونك في لوكا ملي غادي ندير ا ايكال 1 و بي ايكال 0 غتشعل لا ليد. في لوكا ديال بي ايكال 1 و ا ايكال 0 غتشعل لا ليد، دونك فوالا. في لوكا ديال ا ايكال 1 و بي ايكال 1 لاحظتو أن لا ليد شعلات. دونك 0 0 0 1 1 0 1 فوالا. نعاودو مرة أخرى 0 0، دونك منكليكيش هدا 0 هدا 0، كنكليكي على الأ كتولي 1 بي كتبقى 0 كتشعل، كنكليكي على البي كتولي بي إيكال 1 و أ إيكال 0 كتشعل لا ليد، كنكليكي على أ و بي كتولي عندي 1 كتشعل لا ليد. فوالا هادشي لي كاين اليوم بالنسبة للوجيك كومبيناتوار و لي بور، و هادو هما لي بور البلو يوتيليزي في اللوجيك كومبيناتوار، دونك بور اي و بور او. دونك هادشي لي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله.